السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي صديقاتي، مرحبا بكم من جديد. إن شاء الله في هذا الفيديو on va calculer la limite in tend vers plus l'infini ديال la somme من k est égal à 1 jusqu'à in ديال k sur in racine in au carré plus k au carré. خاصنا نستعملو إلا بغينا نكالكوليو هاد لا somme خاصنا نستعملو ريمان. La définition ديال ريمان اللي تيقول لنا ريمان اللي تيقول لنا ليميت ديال 1 sur in la somme من k est égal à 1 jusqu'à in ديال k ديال واحد لا فونكسيون g du k sur in est égal à l'intégrale من 0 tel 1 if du x dx. هذا هو لا somme ديال ريمان in tend vers plus l'infini avec k sur in égale à x. avec هاد k sur in égale à x خاصنا نستعملو هاد لا ديفينيسيون باش نكالكوليو هاد لا ليميت. يعني هنايا خاصنا نخرجوا واحد على ان ولا الصوم. عندنا لا صوم اللي كيعطي انت الان هو هذاك، يعني ما عندناش مشكل في لي بورن، وخاصنا نردو هذه على شكل فونكسيون دو كا سور ان، يعني اللي تتساوي لا ليميت ان طون فيغ بلس لانفيني، وهاد ان سور ان ان سور هاد ان نخرجوها على برا باش نكتبوها على شكل ان سور ان لا صوم ديال ك سور ان خرجنا على برا. هاهي هنايا من ك إتيغال 1 جوسكا ان، يعني هاد لا صوم هنايا غنعملو بان او كاري. هاد ان او كاري غنعملو بها، يعني غاسين ديال ان او كاري عامل لي 1 بلس ك او كاري سور ان او كاري. يعني غادي نخرجو هاد ان او كاري غادي نخرجوها لهاد الجهه، يعني غتولي ان، حيت او كاري مع الغاسين غادي يمشي لنا او كاري مع الغاسين تخرج لنا ان لهاد الجهه، يعني اللي تتساوي لا ليميت ان طون فيغ بلس لانفيني ديال 1 سور ان لا صوم ك تيغال 1 جوسكا ان ديال ك سور in racine ديال 1 plus k au carré sur in au carré، ولا نكتبوها على شكل k sur in كل كاري، يعني اللي تتساوي يعني ديريكتومون هاد ان غادي نطلعوها فوق غتولي k sur in، يعني كتبناها على شكل اون فونكسيون دو كا سور ان. هنا عندنا كا سور ان، يعني غنردوها على شكل اكس، حيت درنا شونجمون دو فاريابل كا سور ان يكال اكس. هنايا اكس او كاري راسين 1 بلس اكس او كاري، يعني تتساوي لا ليميت ان، يعني ديريكتومون غنحولوها لانتيغرال، تتساوي لانتيغرال من 0 تال 1 انتيغرال من 0 تال 1 هذه هي اكس sur racine de 1 plus x au carré dx. يعني خاصنا نحسبوا هاد الانتيغرال من 0 حتى 1 x dx. الاصليه ديال هاد الانتيغرال هي راسين 1 بلس x، حيت الا درنا المشتقه ديال 1 بلس x au carré، الا درنا ليها المشتقه هي المشتقه ديال هادشي اللي كاين لداخل ديال الجذر هو 2x، المشتقه ديال 1 بلس x au carré هي 2x sur 2 راسين ديال 1 بلس x au carré، اللي تتساوي x اللي هي هذه x غنخليو بجوج، يعني تبقى لنا x sur راسين 1 بلس x au carré، يعني الاصليه ديال هذه هي راسين 1 بلس x au carré، يعني اللي تتساوي
غاسين ديال ان بلس اكس او كاري من 0 حتى ل 1 اللي تتساوي الى عوضنا ان هي ان بلس ان هي غاسين دو دو موان الى عوضنا 0 هي غاسين دو ان اللي هو 1. يعني هذه هي لا ليميت غاسين دو موان 0 هو لا ليميت ديال ان تونفيغ بلس انفيني ديال سيت لاسونا.